حبايبي الحلوين عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنعمل مكرونه بالوايت صوص. حبايبي ما تنسوش اللايك والشير على اليوتيوب وعلى الفيس. هنقول المقادير. معانا نص كيلو مكرونه قلم، معلقتين سمنه، معلقتين دقيق، بصله، كوبايه لبن، كريمه، جبنه رومي، جبنه شيدر، جبنه موتزاريلا، فلفل اسود، ملح. هنبتدي بالطريقه. حط معلقتين السمنه واقطع معاهم بصله واشوحها، وممكن حبايبي نحط مشروم هيديها طعم حلو، بس انا بحاول اخلي الطريقه اقتصاديه. اللي عاوزين تحطوه حطوه، او الحاجه اللي عاوزين تشيلوها شيلوها، كده برضو طعمها جميل. واستمر في التشويح. انزل معلقتين الدقيق واشوحهم مع البصله، وبعد كده انزل بكوبايه اللبن واقلب اكني بعمل بشاميل بالظبط، وابتدي اقلب لغايه ما الدقيق يدوب خالص عشان ما يبقاش مكلكع، واستمر في التقليب. على فكره الطريقه دي الاطفال هيحبوها جدا، لان فيها كريمه وفيها جبن، ولذيذه واقتصاديه. هستمر في التقليب لغايه ما الدقيق يختفي خالص. بعد كده احط جبنه رومي، جبنه موتزاريلا، جبنه شيدر، واحط معلقتين كريمه، 2 بس. لو عاوزه تحطي واحده برضو مفيش مشاكل، هتبقى جميله وهتديها طعم جميل. وابتدي اقلب المزيج كله مع بعضه جميل. استمر في التقليب لغايه ما الكريمه تدوب مع المزيج، واحط الفلفل الاسود واحط الملح، واقلب كله مع بعضه لغايه ما الخليط يتقل شويه. ابتدي احط المكرونه واقلب. بس اللي ما اقدرش اشيله الجبن، يعني الجبن بتديها طعم جميل، الجبن دي اساسيه. وابتدي اقلب المزيج كله والجبن والمكرونه كله مع بعضه كده بالطريقه دي عشان كله يتجانس مع بعضه. وبالهنا والشفا حبايبي، جميله خطيره، جربوها ومتنسوش اللايك والشير. الف هنا.